اشنو وقع انا لنا خويا هنا؟ ولادو، ما عرفتش اخويا شنو السبب علاش حرق ولادو، ما عرفاش اخويا. أنا امتى وقع بالضبط هذا الشيء؟ هادشي قال كان مع 5 الصباح. يعني 5 ديال الصباح. ربما كان شي خلاف، كان شي خلاف قلت لك أخويا، بيناتهم. قالوا لي مع الصباح، عيطوا لي، انا كنت في الخدمه، قالوا لي داك السيد حرق ولادو. انا ما عرفتش شنو المشكل كان بيناتهم. عيطوا لي قالوا لي ودي داك السيد راه حرق ولادو. بقاو فيا دوك الوليدات بزاف في الدروج. شحال ديال الوليدات عندهم؟ اش عنده كيقولوا جوج لنا؟ بنيات. عنده جوج بنيات. كيلعبوا مع وليداتي، عنده جوج بنيات. واش باقيين صغارات يعني؟ اه، صغيرة وحده كتلعب. انت كيفاش جاك هادشي؟ يعني واحد انه يحرق ولادو يعني بدم بارد، يعني بلا ما عرفتش اخويا، ما عرفتش. انا عيطوا لي الناس قالوا لي السيد راه حرق ولادو، ما عرفتش اخويا كيف. يعني تصدمتي ربما. صدمت اخويا ومريضه بزاف، صدمت اصلا، انا مريضه واثر عليا هادشي بزاف وبقاو فيا دوك الوليدات. وهذاك السيد ما عمرنا شفنا فيه شي حاجة خايبه. يعني صراحة ما عمرنا شفنا في السيد شي حاجة خايبه، ما عمرنا شفنا فيه. هو جارنا ديما حدانا هنا، ما عمرو تعدى علينا، ما عمرو لحقنا. هادشي اللي كاين اخويا باش كنشهد انا بالحق. لا لا. ما عمرو لحقنا، ما عمرو وصلنا، ما عرفناش هادشي. باش واحد يحرق ولادو يعني راه صعيبة يعني. بقاو فيا. يعني تحرق الكبده ديالك. واش يعني مشاو دابا للسبيطار؟ اي كاين. يعني كاين دابا في السبيطار. لا اله الا الله. واش وحده ماتت؟ واش ما كاينش اللي يعتقهم؟ ما كاين اللي ما كانش اللي يعتقهم اخويا. مع 5 الصباح هي كانت مسكينه كتجري الباب، كتغوت مسكينه في الشارع. وهادشي اللي كاين. لا لا. ربما مشاكل يعني اللي مشاكل اخويا. يعني اللي يخليو واحد انه يحرق ولادو. لا لا لا، ما عمر وقع شي حاجة بحال هكا ما عندكم؟ عمرها وقعت اخويا، ما عمرها وقعت. لا لا لا، لا حول ولا قوة الا بالله. هادشي. الله يرحمه. الله يرحمها، الله يوسع. هما جايين اخويا، شوف هما جايين. انتم متابعينا الاوفياء، كما كتشوفوا بطبيعة الحال، يعني بطبيعة الحال كما كتشوفوا، يعني هذا هو المنزل الذي اقدم الزوج على حرق منزل زوجته بسبب خلافات بينهما، كما كتشوفوا معنا على المباشر متابعينا الاوفياء. فكما قلت، فهذا الحادث أفجع كل ساكنة هذا الدوار بعدما أقدم الزوج على حرق منزل أسرته بطريقة مروعة، كما كتشوفوا معنا على المباشر. بطبيعة الحال فالسبب لحدود اللحظة غير معروف بتاتا، بعدما اشتعلت النيران داخل هذه الغرفة قبل أن تؤدي إلى وفاة رضيعة في الحين، فيما أصيبت رضيعة أخرى بجروح بليغة نقلت على إثرها للمستشفى الجهوي الحسن الثاني من أجل تلقي العلاجات الضرورية. والحادث جعل كل ساكنة المنطقة مفجوعة من هول الصدمة. بطبيعة الحال كما كتشوفوا معنا، يعني الآثار ديال هذا الحريق الذي أدى إلى حرق منزل بكامله من طرف الزوج، دخل ربما في حالة غير طبيعية قبل أن يقدم على إشعال النيران داخل منزل الزوجية وأدى إلى وفاة رضيعة في الحين، كما كتشوفوا معنا على المباشر. يعني خدينا الشهادة ديال إحدى الجارات اللي أكدت لنا بأن الحادث ربما خلف واحد الصدمة كبيرة في نفوس ساكنة هذه المنطقة، كما كتشوفوا معنا على المباشر. حال أيضا الدراجة النارية التي تآكلت كلها جراء هذا الحريق، كما كتشوفوا على المباشر، من هول يعني النيران التي اشتعلت داخل هذا المنزل، أدت إلى خسائر مادية فادحة وخسائر بشرية لحقت برضيعة جراء الإصابة ديالها، كما كتشوفوا على المباشر متابعينا الأوفياء. تقدر تعطينا شي كلمة هذيك السيدة، يعني كيفاش جاك هذا الخبر، يعني فاش سمعتيه ربما تصدمتي؟ مخلوعة، لا. حتى واحد ما بغى يهضر. بالضبط، يعني راك تفضل. نعم، مرحبا. ديروا مع الباب، ديروا مع الباب. لا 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 لا، لا لا، ما يمكنش. تفضل، اشنو وقع اخويا؟ بديت الصباح. سمعنا الغوات. حيد الشهر. الدري الصغار، لا الدري الصغار. سمعنا الغوات. ايه. قلت انا واش ديك الخدمة اللي تتخدم مع ولادو وداك الشيء، واش تيضربهم؟ قرب الميكرو، قرب. واش تيضربهم ولا شي حاجة؟ شوية قلت بلاتي نطلع على الله ثاني عاود نشوفوا كيفاش. شوية قالت لي مرة العافية عندهم. صافي حيدت الحوايج وجبت دابا السطوله دابا من عندي من الدار. معاش وقعت بالضبط العافية؟ معاش بالضبط تقريبا؟ مع ديك الخمسة اللي الخمسة ديال الصباح. ديال الصباح. صافي وهزيت الماسك ديال الصباغه ولبستو ودخلت لهنايا باش ننطق ديك البنت. صافي ما قدرتش ندخل ورجعت قلت لها ودي هادي دابا ما نقدر. وهو يعني هو فين كان هو فاش العافية؟ هو قالوا لي مشى خرج هو. لا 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 اختي لا. وجايين شي ناس واقيلا قالوا لي ثاني عاود، قالوا لي جاو شي ناس ثاني عاود باش يفكوا البنت وتيضربوهم. يعني واش هو كان متعمد باش انه يحرق الدار؟ قال لهم راه غادي نحرق الدار على ولادو دابا. ولكن شنو السبب في نظر؟ يعني شي مشكل بيناتهم ولا شنو؟ ما لا عاودتي المراة نيت ما اش غادي نقول لك، راه جارتنا راه ما عمرنا لقينا عليه شي حاجة. ولادي بحال ولادي. الله عمرها خايبة معنا، ما غاديش نقول لك معنا شي حاجة اللي خايبة فيها. هو ودي راه فاش على هو العافية واش بقى حداهم ولا خرج ولا خلاهم كتحرقوا؟ راه لقيت قالوا لي خرج راه شاعل العافية وما لقيناش ندخلوا الدراري الصغار. الدراري الصغار شحال في العمر ديالهم تقريبا؟ وحده واقيلا شحال 7 شهور كبيرة. عندها 4 شهور، الصغيرة عندها 7 شهور. 7 شهور. ايه. و4 سنين. 4 سنين و7 سنين. و7 سنين. يعني شنو؟ 4 سنين و7 شهور. 4 شهور صغيرة. 4 شهور صغيرة. يعني شنو وقع لهاد البنات؟ شنو وقع لهم؟ عاودتي راه هزيناها دابا وعطيناها لامها هنايا شوية راه تديرها وها شوية داوها جدارميه قال لك غادي نديوها دابا حنا وداوها ورجعوا هما ثاني عاود داروا داكشي اللي داروا هما صافي. والبنت كاع كلشي الكبيرة ثاني عاود شتها مسكينه راه تحرقات كاع من واحد الجهة. واش وحده تحرقات ماتت وحده ولا مازال ما ماتتش هذيك ملي مازال عند الجندار هنايا. والاخرى؟ الاخرى داوها في الكرسي دابا في l'ambulance. قالت لي مسكين اعطيني الماء اعطيني الماء، قلت لها ودي بلاتي نجيبهم لك غير ما بغيتش نعطيه الماء. لا لا لا. يعني كيفاش جاك انت هذا الشيء؟ يعني واحد انه يحرق وليداتو يحرق الكبده ديالو يعني؟ اودي ما نقدروش على هذا الشيء حنا، ما نقدروش على هذا الشيء دابا. هذاك الشيء تربقني تيمشي الناس بحال الناس هذاك. يعني باش تحرق ولادك يعني صعيب. باش تحرق ولادك يعني نحرق ولادي؟ لا خصني انا نموت كاع دابا، علاش نحرقهم؟ يمشي الاتساع ولا يمشي بحالو كاع يخليهم. يعني واخا يكون يعني كما كان المشكل يعني ما يخليكش باش انك تحرق الكبده ديالك. لا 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 ما يمكنش كاع. الا كون لقيتو كاع دابا انا راه غادي ندير معاه شي حاجة كاع، هو براسو كاع. يعني هادشي على ولادو. يعني هادشي صدمكم. يعني هادشي صدمكم. هادشي صدمك. ماشي غير الصدمة. حبست. بقاو فينا دابا الدراري. لا لا لا. دراوش لا لا لا. يعني شتي ذاك المنظر ما عمرك كتنساه. لا لا. جاو الدراري جاو السطوله جاو العيالات جاو سميتو، ولكن هذا ما عطا الله صافي ما عندنا. يعني ما قدرتي تعتق والو. صافي ما تقدرش دابا تموت. بحال هنايا اش غادي نقول لك صافي. لا لا عندنا ما نديرو. لا حول ولا قوة. هذا لا لا. الله يدير التوفيق يصبركم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ماشي مشكل. لا بيت انا عندنا خدامه عاصمة العائلة بوحدها بدنا خدامه مع الجيران. خذ عطيني شي كده. انا قلت لك انا رحت ماشي مشكل. هذاك الشيء ما بغينا ربي ولا عبدو هذاك الشيء ما يديروش اليهودي ما يديروش الصراحة. انا بعدا ما عمر حتى واحد قال لنا انت كانت شي حاجة.